نداء مهم الى جميع الاخوة الما انتخبوني، خلي يصعدون هنا، مجرد بس خلي اطفي نار قلبي بيهم. اذا يسووها لله، اذا يسووها لله، بس يصعدون اطفي من هذا النوب. صدق تحجون تكذبون، ليش هيجي؟ ولك انت ما تنتخبني، ولكم لو قايل لي ما انتخب، ولك لو قايل لي ما انتخب، لو بس قايل لي ما انتخب، كفيلك الله لا اجيب مندي ولا اجيب ودي ولا وعدي وسمت انصمت جدي. وعيني على الباب، النوب هاي المرة ام السلفه، ولكم شطيها يابا، يا عيبك يلا يبوه شطيها. لكم هاي المرة النوب مرة شلون لسانها طوله يابا يابا. انا بعد ما الطم ايدي هيك، الطم ايدي هيك بثلاثة، ذول الثلاثة اللي انتخبوني، ماكو هاي الثلاثة انتخبوني، هيك الطم ايدي. هذا الحكي كارثة عمي، عمي كارثة عمي. دحنا ايش تنتخبني عمو؟ مو راحت الصناديق يا عمو، صعدن وراحن وفرزنا. قولوا ما ننتخب، قولوا ما ننطي اصواتنا، قولوا عمي كفيلكم الله، والله العظيم كان ما انتخبنا عمي غرقنا بالدين. اخ لكم غرقنا بالدين، ولكم غرقنا بالدين. صدق تحجون تكذبون. باكر بيش اطبخ، باكر بيش اطبخ، فهموني. راح ترجعوني عاد شوله. خلف الله عليك شعب، رايتك بيضة شعب، خلف الله عليك ورايتك بيضة. ديحتنا بالشوارع بالشوارع، ديحتنا بالشوارع بالشوارع. ضل عندنا ولا نطرق العباية. راحت كل الفلوس، راحت كل المالية، لا ظل طباخ ولا ظل الثلاجة ولا ظل كاونتر. كفيلك الله راح ترجعوني باكر. انا اقول لك ابو المولد، راح اقول لك راح اجيب هذا البطل المعقم واحط لي عجينه وتمرايه، ترجعوني الفتيله. خلف الله عليكم رايتكم بيضة بالثلاثة اللي انتخبوني، ادرقع قصدي. خلف الله عليكم ورايتكم بيضة، وجهك احلى من ايام السوداء. روح الله وياك.